عارف ليش انت هون؟ ايه نعم. ليه؟ بدي اشتكي على اهلي. ليه بدك تشتكي على اهلك؟ هم خلفوني.